كم ودع قلبي عشية ودع حرقا تجففها عيون تدمع وسافح عبرتي وتصبري إثر الركاب مشيع ومشيع أبكي فلا خرقا تجفف أدمعي كلا ولا تطفي الحريق الأدمع شجر الأراك أراك تزهو مورقا عودا فما لك مورقا لا تجزع أيروق عينا منزل بك رائق ومنازل التوحيد قفر بلقع والدين قوض أهله فمحله دثر وشتت شمله المتجمع لله آل الله تسرع بالسرى وإلى الجنان بها المنايا تسرع منع الفرات وقطم متدفعا يا ليت غاض عذابه المتدفع أترى يسوغ به الورود ودونه آل الهدى كأس الملوذ تجرع أم كيف تنقع غلة بنميرة والصبت غلته به لا تنقع ترحل لنهر العلقمي فإنه نهر بأمواج النوائب مترع وردوا على الظمأ الفرات ودونه بيض القواطع والرماح الشرع أسد تدافع عن حقائق أحمد والحرب من لجج الدماء تتدفع حفظوا وصية أحمد في آله طوبى لها حفظوا بهم واستودعوا واستقبلوا بيض الصفاح وعانقا سمر الرماح وبالقلوب تدرعوا فكأنما لهم الرماح عرائس تجلى وهم فيها هيام ولعوا يمشون في ظل القنا لم يثنهم وقع القنا والبيض حتى صرعوا تنقض من أفق القتام كأنها فوق الرغام نجوم أفق وقعوا فدماؤهم للسمهرية منهل ونحورهم للمشرفية مرتع وجسومهم بالغاضرية خشع ورؤوسهم فوق الأسنة ترفع لله سبط محمد ضامي الحشا يبغي الورود من الفرات فيمنع من قد كوكب سيفه إلا انطوى للنقع ثوب بالسيوف مجزع يرتاح إنثار القتام وللقنا مرح وورقاء الحمام ترجع وكأنه والسمر تمضغ شلوه والبيض تنهل من دماه وتكرع نور تحكم فيه نارا فاغتدى قطعا بأمثال الكواكب تصدع ما أحدث الحدثان خطبا فاضعا إلا وخطب السبط منه أفضع دمه يباح ورأسه فوق الرماح وشلوه بشبى الصفاح موزع بالعاديات مردد بالمائسات مضلل بنجيعه متلفع يا كوكب العرش الذي من نوره كرسي والسبع العلا تتشعشع كيف اتخذت الغاضرية مضجعا والعرش ود بأنه لك مضجع لهفي لآلك كلما دمعت لها عين بأطراف الأسنة تقرع تدمى جوانبها وتضرم فوقها أبياتها ويماط عنها الميفع وإلى يزيد حواسرا تهدى على أقتاب تحملها العجاف الضلع لهفي على زين العابدين مصفدا مضنى يقاد على بعير يضلع أيضام بينهم الإمام ولم يطق منع الطعام ولم يجد من يمنع لم أدري أي رزية أبكي لها أم أي نائبة لها أتوجع لله أقمار أخلن بكربلا ولها بيثرب والمحصب مطلع أنست بهم أرض الطفوف وأوحشت هضبات يثرب والمقام الأرفع تفبي على مغنى الطفوف وقل له مستعبرا أعلمت من بك مودع فيك الإمام أبو الأئمة والذي هو للنبوة والإمامة مجمع مولا بتربته الشفاء وتحت قبته الدعاء من كل داع يسمع فيك الذي فيه النبي موكل
والطهر فاطمة والبطين الأنزع. فيك الذي يرجى البتول ونجلها، وله النبي وصنوه متفجع. من كان في حجر الإمامة بالهدى يربو ومن ثدي النبوة يرضع. فحياة أصحاب الكساء حياتهم، وبيوم مصرعهم جميعا صرعوا. وبفقده الفرقان مفقود، وفي تضييعه الدين الحنيف مضيع. وله صفات الله أسماء، ومن نور النبي له عناصر أربع. بل فيك من شرع الإباء على الظما، وحمى الشريعة والعوالي شرع. بل فيك عنوان الشجاعة الورى، يبدو وبرهان البراعة يسطع. بل فيك شمس العلم طود الحلم، بل بدن الهدى بحر الندى المتدفع. بل فيك آيات الإله وذكره، ومنار أحكام الهدى والمطلع. بل فيك علم اللوح والقلم الذي يمحو ويثبت ما يضر وينفع. فافخر فإنك للكواكب مطلع، واهنأ فإنك للملائك مجمع. وضمنت ما ضمن الغري، وإنما علياك من عليائه تتفرعوا.